بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إخوتي الأعزاء، اليوم نتكلم في هذا الفيديو ونشرح سلالات الأبقار الموجودة عالميا، ولكن قبل البدء أرجو منكم وكل من يشاهدنا أن لا ينسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد، ولن تنسوا إن شاء الله دعمنا باللايكات والكومنتات، وعلى بركة الله نبدأ. أخوتي الأعزاء، الأبقار تربى لأغراض متعددة، منها ما يربى لأجل إنتاج اللحم، ومنها ما يربى لأجل إنتاج الحليب، ومنها ثنائية الغرض. وقد يسأل السائل لماذا هذا التقسيم؟ والجواب لأن هناك سلالات مهيئة خلقها الله لإنتاج نوع معين من أما لحم أو حليب، وهناك أنواع مثلا كثيرة إنتاج اللحم، يعني جسمها يصل إلى وزن كبير خلال فترة قصيرة، وهناك العكس، وهناك من تنتج حليب أو يكون إنتاجها غزير باللبن أكثر من إنتاجها للحم. فعلى بركة الله نبدأ بتعداد وتوضيح لكل سلالة من هذه السلالات إن شاء الله. أول هذه السلالات وأكثرها شيوعا هو الهولشتاين، أو يسمى اسم آخر يسمى الفريزيان. طبعا موجود عندنا بالعراق إن شاء الله بكثرة، لأنه أدخل للعراق منذ سبعينيات القرن الماضي، وأدخل في التلقيح الاصطناعي. وهي أبقار حلوب، موطنها الأصلي هو شمال غرب ألمانيا. تنتج تقريبا من 30 إلى 50 كيلوغرام من الحليب يوميا، وهي يعني منتشرة عالميا في كل أنحاء العالم. تسمى مثل ما قلنا الهولشتاين أو الفريزيان. ثاني هذه الأنواع هي أبقار الموبيليار، سميت بهذا الاسم لوجودها في منطقة في فرنسا، وهي ثنائية الغرض، تستعمل لإنتاج اللحم والحليب. النوع الثالث هو يسمى سلالة ميوز الراين، وهي سلالة هولندية غرضها مزدوج أي للحليب واللحم، وحجمها متوسط إلى كبير الحجم. النوع الآخر هو نوع أو سلالة الجرسي، موطنها الأصلي جزيرة جيرسي، وهذه الجزيرة تقع في القناة الإنجليزية، وتربى لغرض إنتاج الحليب. النوع الآخر هو نوع الأزرق البلجيكي، هذا النوع أو السلالة نتجت نتيجة التزاوج بين الأبقار البلجيكية المحلية مع الأبقار البريطانية، وتربى لإنتاج اللحم. النوع الآخر يسمى المونبليار فلاكفي، وهي أبقار ذات بنية قوية ثنائية الغرض، أي تربى لأجل إنتاج الحليب واللحم. لونها أحمر وأبيض، لها قرون قصيرة. السلالة الأخرى تسمى الغالوي المزنر، وهي سلالة اسكتلندية تقليدية، وهي مشتقة من سلالة غالوية في جنوب غرب اسكتلندا، وتم تأسيسها كسلالة مستقلة عام 1921. السلالة الأخرى هي سلالة الهيرفورد، وهي من سلالات البقر البريطانية، توجد في المناطق المعتدلة والباردة من أستراليا والولايات المتحدة وشرق أوروغواي والأرجنتين، وهي تستعمل لإنتاج الحليب واللحم، أي ثنائية الغرض. السلالة الأخرى تسمى سلالة أوبراك، موطنها الأصلي هو فرنسا، وتستعمل لإنتاج الحليب. السلالة الأخرى هي سلالة برافورد، وهي سلالة لإنتاج اللحوم، نتجت نتيجة تهجين بين سلالة البراهما والهيرفورد. أخوتي الأعزاء، هناك أكثر من 1000 سلالة من سلالات الأبقار، فإذا أردتم منا الاستمرار بإكمال أنواع الأبقار الموجودة والمنتشرة في العالم، اللي أكثرها موجود في العالم، لا تنسوا التعليق، وعلى الأقل بكلمتين اكتب تم لكي أكمل هذا الموضوع. أنا الآن سوف أقف عند هذا الحد، وإذا أردتم الاستمرار بأن
أكمل الموضوع وأنشر لكم بقية السلالات مثل سلالة السيمنتال، وحتى يعني أظهر الصور مالتها أو الفيديو مالتها مثل سلالة السيمنتال والإيرشاير والنورماندي والفلاكفي والهولشتاين الألماني والليموزين والسويس براون والجيرو وجيرولاندو والهيرفورد بلاك والسويدية بيروج والشورت هورن الحلوب والشورت هورن سلالة اللحم والشارولي وشقراء أكتان وبرافورد وأوبراك نورماندي. فاكتبوا لنا في التعليقات حتى نستمر في إكمال هذا الفيديو. أنا نشرت ما فيه يعني الاطلاع، وإذا أردتم الاستمرار ادعمونا باللايك، وعلى الأقل اكتبوا لنا تم حتى نكمل الموضوع.